الله أكبر الله أكبر. حي على الصلاة. أعلام الحرم. أعلام الحرم، سير بعض الأعلام المعاصرين الذين عاشوا في رحاب البيت الحرام. الشيخ علي جابر رحمه الله. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صوت قوي شجي هز أركان المسجد الحرام بنغمة جديدة لم يألفها الناس، مع حسن في الأداء وإتقان في الحفظ وتجويد في القراءة. ذاع صيت صاحب الصوت الشجي في أنحاء العالم الإسلامي، وانتشرت تسجيلاته العذبة بين الناس، وتأثر العديد من القراء والآئمة بطريقته في الأداء. إنه الشيخ علي بن عبد الله ابن صالح ابن علي جابر السعيدي اليافعي الحميري القحطاني. ولد الشيخ علي جابر في مدينة جدة في شهر ذي الحجة عام 1373 للهجرة، وعند بلوغه 5 من عمره انتقل إلى المدينة المنورة مع والديه لتكون مدينة المصطفى صلى الله عليه وسلم مقر إقامته برفقة والديه، وأتم حفظ القرآن الكريم في 15 من عمره. تميز منذ صغره بالتربية على الأدب العالي والخلق، وكان باراً جداً بوالدته التي ربته، حيث توفي والده وهو في 11 من عمره. يقول الشيخ علي جابر: كان والدي يرحمه الله لا يسمح لنا بالخروج للعب في الشارع والاحتكاك بالآخرين حتى توفاه الله. كنت لا أعرف إلا الاتجاه إلى المسجد النبوي، ومن ثم الدراسة، وأخيرا العودة إلى البيت. لقد كان لوالدي رحمه الله دور كبير في تربيتي وتنشئتي، وانتقل إلى جوار ربه في نهاية عام 1384 للهجرة، وعمري آنذاك لا يتجاوز 11 عاما. ثم تولى رعايتي من بعده خالي رحمه الله بالمشاركة مع والدتي. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. درس الشيخ المرحلتين الابتدائية والمتوسطة بمدرسة دار الحديث بالمدينة المنورة، ودرس المرحلة الثانوية بالمعهد الثانوي التابع للجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، ودرس المرحلة الجامعية بكلية الشريعة بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، وتخرج فيها عام 1395 و96 للهجرة بدرجة امتياز. ومن أبرز مشايخه سماحة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله، عندما كان رئيسا للجامعة الإسلامية بالمدينة، وكان يلازم الشيخ كثيرا ويتناول معه الغداء والعشاء على مائدته أغلب الأيام في تلك الفترة. ومنهم أيضا الشيخ محمد المختار بن أحمد الجكني الشنقيطي رحمه الله، المدرس بالمسجد النبوي سابقا. وكان الشيخ علي جابر
يدرس عليه في المسجد وفي بيته، وهو والد الشيخ الفقيه الدكتور محمد بن محمد المختار الشنقيطي المدرس حاليا بالمسجد النبوي الشريف. وبعد انتهاء الشيخ من مرحلة البكالوريوس وتخرجه في الجامعة، فضل إكمال الدراسات العليا على أن يلتحق بالسلك الوظيفي. وكان التحاق الشيخ بالمعهد العالي للقضاء عام 1396 و97 للهجرة، وأكمل به السنة المنهجية للماجستير، ثم أعد الأطروحة، وكانت عن فقه عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وأثره في مدرسة المدينة. ونوقشت الرسالة عام 1400 للهجرة، وحصل على درجة الماجستير بامتياز. ونتيجة لتفوق الشيخ وحصوله على درجة الماجستير، رشح للقضاء من سماحة الشيخ عبد الله بن حميد رحمه الله، الذي كان رئيسا لمجلس القضاء الأعلى في ذلك الوقت، وتم تعيينه قاضيا في منطقة ميسان قرب الطائف، إلا أن الشيخ علي اعتذر عن تولي هذا المنصب، وعرض عليه أن يكون مفتشا بوزارة العدل، فاعتذر عن ذلك أيضا تورعا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. عين محاضرا في كلية التربية بالمدينة المنورة فرع جامعة الملك عبد العزيز بالمدينة المنورة، وبالتحديد في قسم اللغة العربية والدراسات الإسلامية، وباشر التدريس بها في شهر شوال من العام الجامعي 1401 للهجرة. تم تعيينه إماما خاصا للملك خالد بن عبد العزيز رحمه الله، ثم إماما رسميا بالمسجد الحرام. يتحدث الشيخ عن قصة تعيينه بالمسجد الحرام بقوله: لم تكن لدي رغبة في الإمامة، ولكن أقحمت فيها إقحاما، وإلا فإن الباعث الأساسي على حفظ كتاب الله إنما حفظه وتعقله وتدبر معانيه، ولم يكن المقصود منه أن يكون الإنسان به إماما، ولكن شاءت الإرادة الربانية والحكمة الإلهية أن أتولى الإمامة في مسجد الغمامة بالمدينة النبوية سنتين متتاليتين 1394 و1396 للهجرة، نفس العام الذي تخرج فيه من الجامعة، ومن ثم مسجد السبق سنة كاملة، ثم جاءت سنة 1401 للهجرة في عهد الملك الراحل خالد بن عبد العزيز رحمه الله رحمة الأبرار، فكنت إماما له في المسجد الخاص به بقصره في الطائف. وعندما نزل مكة المكرمة وبالضبط في ليلة 23 من رمضان طلب رحمه الله أن أنزل إلى مكة المكرمة،
وما كنت قد أعلمت مسبقا بأني سأكون إماما للحرم المكي الشريف أو سأتولى الإمامة ليلة، ثم يأتي بعدها تعيين رسمي بالإمامة، فنزلت تلك الليلة، وبعد الإفطار طلب مني التوجه إلى المسجد الحرام للصلاة بالناس في تلك الليلة، وكان المقرر هو تلك الليلة فقط. ولكن بعضا من الشخصيات والأعيان الموجودين في مكة طلبوا منه رحمه الله أن أبقى في الليالي التالية حتى بعد رحيله إلى الطائف مرة أخرى، وبقيت إلى ليلة 29، ثم صدر أمره رحمه الله بتعييني إماما في المسجد الحرام. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. ورغم أن الشيخ علي جابر فوجئ بإمامة المصلين في صلاة التراويح، إلا أن المصلين لم يشعروا ولم يلاحظوا تلك الرهبة المعهودة على الأئمة عندما يقف لأول مرة على المحراب للإمامة، فما بالك بمحراب المسجد الحرام الذي يمر أمامه الطائفون ويصلي خلفه الملايين في ليالي العشر الأخيرة من رمضان. فلم ينتبه الشيخ علي جابر رهبة الموقف حيث يقول عن ذلك الموقف: من حيث الرهبة فلم تأتني، وذلك بحكم أنني سبق أن تعودت الإمامة سابقا، لكن ما من شك أن الشعور عظيم والإنسان يؤم المصلين بذلك العدد الكثيف في بيت الله الحرام، في أول بيت وضع للناس الذي جعله الله مثابة للناس وأمنا. وهذه السعادة لا يمكن أن تعبر عنها كلمات أو عبارات، إنما أقول إنه لم يكن تكليفا بقدر ما هو تشريف. ثم صار الشيخ إماما رسميا بالمسجد الحرام، يؤم الناس بصوته الشجي في صلاة الفجر بالمسجد الحرام عام 1402 للهجرة، وفي صلاة التراويح والتهجد، وهو العام الذي توفي فيه الملك خالد بن عبد العزيز رحمه الله. وفي عام 1403 للهجرة، ولظروف عديدة تقدم الشيخ بطلب الإعفاء من الإمامة بالمسجد الحرام، ووافق عليه مسؤولو رئاسة شؤون الحرمين، وفضل أن يرجع إلى عمله بالتدريس الجامعي في المدينة المنورة. وفي نفس العام ابتعثته الجامعة لدراسة اللغة الإنجليزية في كندا، فمكث فيها 8 أشهر، وسجل فيها مصحفه المرتل الذي يذاع حاليا في إذاعة القرآن الكريم. ثم رجع إلى المملكة في شهر ربيع الأول عام 1404 للهجرة، وتوجه إلى المدينة المنورة، واستمر في عمله محاضرا بكلية التربية، وكان يصلي بالناس في رمضان ببعض مساجد المدينة النبوية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. وفي عام 1405 للهجرة تقدم إلى المعهد العالي للقضاء بالرياض لتسجيل موضوع رسالته لنيل درجة الدكتوراه في الفقه المقارن، فتمت الموافقة وبدأ الشيخ تحضيره لرسالة الدكتوراه بعنوان فقه القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق موازنا بفقه أشهر المجتهدين. وفي مطلع رمضان عام 1406 للهجرة، وبأمر من الأمير سلطان بن عبد العزيز رحمه الله، توجه الشيخ إلى مكة المكرمة ليصلي بالناس مجددا في المسجد الحرام صلاة القيام في شهر رمضان من ذلك العام، كإمام مكلف لصلاة القيام في شهر رمضان، بعد أن صلى أول الليالي من رمضان ذلك العام في مسجد المحتسب بالمدينة المنورة. ثم في العام الذي تلاه تلقى الشيخ مجددا دعوة رسمية للتكليف بإمامة المسلمين في المسجد الحرام في شهر رمضان عام 1407 للهجرة، وفي 22 من هذا الشهر حصل على درجة الدكتوراه في مدينة الرياض. وبعد حصول الشيخ على درجة الدكتوراه في عام 1407 للهجرة تم تعيينه أستاذا للفقه المقارن بقسم الدراسات الإسلامية بكلية الآداب في جامعة الملك عبد العزيز بجدة، واستقر في عمله بجدة خاصة بعد وفاة والدته بالمدينة النبوية. ثم تلقى الشيخ دعوة تكليف للإمامة في الحرم في رمضان عام 1408 للهجرة، وكذلك في عام 1409 للهجرة، حيث كان آخر رمضان تصل إلى الشيخ فيه دعوة رسمية للتكليف بالإمامة في الحرم المكي الشريف. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. الله أكبر. لمس الشيخ علي جابر أثر حفظه القرآن الكريم في حياته، وكان فضيلته مدركا أن الإنسان إذا ركز على تعقل القرآن ومعانيه وتفهمه فإن ذلك يزيده حفظا وقوة على ما هو عليه. يقول عن ذلك الأثر في نفسه: القرآن ليس المقصود منه التغني وتزيين الصوت به، وإنما يجب أن يكون واقعا عمليا سلوكيا يقوم الإنسان بتطبيقه في واقع حياته كلها. ورغم ذلك التواضع من الشيخ علي جابر
الذي لمسه منه جميع المقربين منه، وتأكيده على أنه ليس للتغني وتزيين الصوت به إلا أن حلاوة صوته بالقرآن جعلت الكثيرين يتأثرون به ويعودون ويتوبون إلى الله بعد سماعهم له، سواء من خلال إمامته في المسجد الحرام أو من الأشرطة السمعية. لكن الشيخ لا يدعي ذلك لنفسه بقوله: لا أدعي لنفسي التأثير، ولكني أقول إن الصوت الحسن وقراءة القرآن محبرة له أثر عظيم في نفس الإنسان المسلم. وامتاز الشيخ بمراجعته لحفظه من القرآن، حيث كان يراجع جزئين يوميا عن ظهر قلب، وعرف بشدة حيائه وأدبه وكثرة صمته، وكان الشيخ إذا تحدث لطيفا فصيحا لا يمله من جالسه. وعرف الشيخ بتواضعه مع كونه إماما خاصا للملك خالد رحمهم الله، ثم إماما للمسجد الحرام، ومحل تقدير من كل من عرفه وصلى خلفه. وتميز الشيخ بمثابرته وحرصه على التقيد بالمواعيد، فقد كان ينظم وقته، والذي يزور الشيخ يعرف أن الشيخ غالبا لا يستقبل إلا بموعد. وقد تقيد الشيخ بموعد مناقشته لأطروحته في الدكتوراه في المعهد العالي للقضاء بجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية بالرياض في 22 من شهر رمضان المبارك عام 1407 للهجرة، مع التزامه بإمامة المصلين في المسجد الحرام في شهر رمضان، فتوجه في نفس اليوم إلى الرياض وتم مناقشته وحصل على مرتبة الشرف الأولى، ورجع من الرياض إلى جدة ثم إلى مكة، وأدرك صلاة العشاء في ساحات الحرم، ثم دخل إلى المسجد الحرام قبل لحظات من موعد نوبته للإمامة، فتوجه مباشرة إلى المحراب في تلك الليلة، وجموع المصلين في شوق لسماع تلاوته. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. توفي رحمه الله مساء يوم الأربعاء 12 من شهر ذي القعدة عام 1426 للهجرة في مدينة جدة، بعدما عانى كثيرا من المرض، كونه أجرى عملية جراحية للتخلص من الوزن الزائد رجعت بآثار سلبية ومضاعفات على صحته، مما استدعى مراجعته للمستشفى شهورا طويلة ودخوله مرارا لغرفة العناية المركزة حتى توفي رحمه الله. ثم نقل إلى مكة المكرمة وصلي عليه في المسجد الحرام بعد صلاة العصر يوم الخميس 13 من شهر ذي القعدة عام 1426، ودفن في مقبرة الشرائع بمكة المكرمة رحمه الله تعالى رحمة واسعة. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية
ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وارحمنا اللهم برحمتك إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. أعلام الحرم.